في الاقتصاد نتاعكم راك تقول لي. OK، بغيتي الدعاره نوريك الدعاره، اجي. يا عندكم انتم راه داخله في الاقتصاد. نوريك الدعاره، نوريك الدعاره، اجي اجي. بغا الدعاره، اجي نوريك. هادو الرجال، نوريك النساء، نوريك النساء. ها انت، ها اجدك. عرفتي واحد ال live غيكون مطردك دابا. غا ايام الجهاد الخوته تيشطحوا الفرنسيين. الارشيف معلم، عرفتي جبت لهم واحد الارشيف شفتو عند واحد الاخ. غير صبروا، غير صبروا، غير جمجموا الخوت، جمجموا الله يحفظكم. ها انتم، ها بلاتي غنوريكم شي عجب، بلاتي غير بلاتي، خلونا نشوفوا هادي بعدا، نشوفوا هادي. ما نوريكمش هادشي، لا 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 لا. هادي اللي واعره، شوف كيف كانوا يصلوا. شفتوا علاش الاخوان تنقول لكم الجزائر ما مربينش، علاش يطلعوا يسبونا؟ شفتوا علاش؟ شفتوا علاش اخوتي؟ بلاتي واحد شوية شوية، انا معاكم، انا دابا حنا ما خاسرين والو، حنا نبقاو معاكم. شفتوا علاش يسبونا؟ نطلعك امين، غير صبر اخويا، غير صبر، وكاين راه الحقيقة هادي، الحقيقة اخويا، الحقيقة. غنوريكم الاخوان بان الجزائريين قبل ما تكون الجزائر جزائر كانت يجوا عندنا للمغرب، والمغرب تعطيهم في كازا، تعطيهم الماكلة وتهزوا داكشي في الحمير. يا كانوا تعايرونا بالحمير، الحمير اللي تعايرونا بهم هما اللي كانوا يهزوا بهم الماكلة ويدوها لولادهم. انا نوريكم كلشي اخوتي، والله قسمنا واحد l'archive شفتو دابا صدمني، انا تصدمت اقسم بالله الا تصدمت بالله. نوريكم واحد الخرافة، سمعوا سمعوا هذا. تعايرونا بالبراتيش، شوفوا البرتوش الجزائري، شوف. شوفوا الفرنسيين اش دايرين لهم بجداواتهم، شوف. ماشي يقولوا حزق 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 حزق. سمحوا لي الاخوان، هو كان شي ضروري بينا، ضروري ما عندي ما ندير لكم. بارطاجيو بارطاجيو الخوت، ما كاين لا partage لا والو، بارطاجيو، partage zéro. ياك شطحتهم هادي، ياك هادي شطحتهم الخوت، هادي معروفة شطحتهم، مشهورين بها. الله ما بارطاجيو الاخوان، ها بارطاجيو ال live، راه عندي شلا ما يتقال في واحد l'archive، راه مصيبة. لا يعودوا يكذبوا علينا ولا شي حاجة، هذا الشطيح ديالهم الخوت، ديالهم هادشي. عرفتوا غنوريكم الطريقة باش كانوا تيحفظوا القران، اقسم بالله الا الشوهه الشوهه الشوهه. بلاتي نشوف واش كاين شي جزائري يطلع يقول لنا امين. اجي اخويا انت واخا محترم، ولكن ما عندي ما ندير، ما عندي ما ندير اخويا، ما عندي ما ندير. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. عرفتي واحد l'archive طحت فيه يا ربي السلامة. هذا الاستعمار هذا راك تحكي انت. على ما غا الا كنتي مستعمر صافي تكون مشوه. Bien sûr، حاجة باينة هذه، ما تعرفش انت. اويلي كيفاش؟ هذه استعمار هذا. على الا كنتي كنا مستعمر مستعمرين. تصلي هكا. صبر صبر. الا كنتي مستعمر تصلي هكا. يا كي تكون مستعمر دير كلش، ماشي غير تصلي هكا، دير كلش. آه oui. نسقسيك يونس، يونس. لا، اسمح لي امين، اسمح لي. خويا. لا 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 لا، امين امين، اسمح لي. غادي نسقسيك انا، صح. هذا راه جد شي واحد هذا ولا ما نعرف. صح، غادي نسقسيك انايا. سقسيني اخويا، سقسيني. انا ماشي حرام عليك دير هاد الفتنه؟ ماشي والله حرام ما عليك؟ حرام، اقسم بالله ما حرام امين. والله أنت بالضبط العظيم غادي إلا نصيفطك حرام واحد. عليك. انت غادي يونس. نصيفطك اخويا لشي يونس. لا لا، اسمح لي اسمح لي اسمح لي. والله تفضل. الله يهديكم، وتجوا عندي انا ديروا لي الطاقيه، الله يحفظك، الله يهديك. والله العظيم، شو انت راك توصل روحك باش يطلعوا عندك هنا ويسبوك، انت راك يسبوك. توصل روحك. ندافع على بلادي من بعد اخويا. انا اسمح لي. ها؟ لا غير اسمح لي. تدافع على امين. بلادك بها كيما هكا؟ امين، اسمح لي اسمح لي امين، الله يحفظك، اسمح لي. شوفوا كيفاش كانوا مدلولين الخوت ها. Les fichiers des individus facilitent aussi leur contrôle. Dans ces villages, les militaires vont armer des bénévoles. الاخوان اللي التحقوا معنا، غنعاود نوريكم الشوهه اللي وريتهم الصباح ديال البراتيش و Chaque volontaire reçoit un fusil, اللي كانوا عايشين فيهم الجزائريين، un fusil de chasse, المجاهدين والمجاهدات. un fusil et une mission. Interdire toute approche. غير صبروا غير صبروا. فاليري، مرحبا بك، انا عارفك غتسبيني يا فاليري، يلا سبيني على خاطرك، يلا. C'est son village. طلعي سبي اختي، سبي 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 دغيا سبي. ما نسبش دغيا، انت كي تسقسي بك على عمي تبون، سقسي على سيدك وين راح يخي. غير سبي غير سبي. سروال الورد غير سبي. والشميعات في سبي. فرنسا. سقسي على سيدك قبل ومن بعد حوس. OK، انا نوريك جداك، ها جداك، ها جداك يا فاليري. اسمحوا لي الاخوان، هذا ال live يكون قاصح شويه، ولكن هادشي اللي عطى الله. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اخوان، ما عليناش، اللي معنا هنا غادي نوريكم واحد القضية كيفاش كانوا تيقراو القران، ولكن غتسمحوا لي لان ما بغيناش نعيبوا في القران، ولكن ضروري. حتى من لغتهم قبل ما في ايام الاستعمار ما كانت عندهم دين، ما كانت عندهم لغه، ما كان والو والو. سمع سمع عباد الله، كانت عندهم اللوحة حتى هما داكشي تاع القران تحفظوه. سمع سمع اش غيقول. انا نطلعكم غير بشويه، غير بارطاجيو معنا وجمجموا، هذا ما كان. الا فهمتوا شي حاجة فهموني. سمعوا الكارثة دابا، سمعوا سمعوا. زيدوا الاخوان ال partage، الله يرضي عليكم، زيدوا زيدوا. يلا سمعونا الاخوان، هادو راه تيحفظوا القران، وليدات صغار، هادو راه جد شي واحد من هادو اللي طلعوا يسبونا. سمعوا قران شنو تيقولوا وسمعوا مزيان. تيقول لك قال وقال سيبك على لا يخرى ويتش في قريب العش. ركزوا ركزوا معايا باش تسمعوا مزيان. قال وقال سيبك على يخرى ويتش في قريب العش. هذا راه قران، يا ربي تسمح لي، سمعوا مزيان. راه ما كان عندهم لا دين لا لغة لا والو. هنا يلا تيتعلموا، يلا دخلهم الدين وعندهم الاسلام، ما عارفينش. سمعوا قال وقال سيبك على يخرويتش في قريب العش. شنو هو هذا؟ الله اعلم. سمعوا سمعوا انتم، انا مالي انا. هذا الارشيف الفرنسي. ما تقولوش لي بانه ماشي قران، هذا الدليل راه قران. ها زعما الفقيه، زعما هادو الوليدات تيقراو القران، يعني هذاك الشيء اللي كان تيقولوا داك الوليدات كانوا تيحفظوه ليهم على اساس انه قران. عرفتوا علاش دابا تيطلعوا يسبونا الاخوان؟ ها علاش؟ هذا تعودوا تكلموا كل ما بعضكم محمد. هادو راه جدود الناس اللي تيسبونا دابا. انا نطلعكم غير صبروا صبروا، انا نطلعكم ضروري ضروري نعطيكم حق الرد. هذا اسمع اسمع. دابا كيفاش؟ شرحوا لي خوتي، شرحوا لي كيفاش قال وقال سي بوكعاله يخرى ويتش في قريب العش. شرحوا لي هذه واش قران ولا شنو؟ الله يرحم الوالدين. يلا شي جزائري يطلع ويشرح لي خوتي الله يحفظكم. انا بارك عليا، انا بارك عليا. او ماشي حتى لهاد حنا ما يمكنش، ما يمكنش. يلا شي جزائري يطلع ويشرح. partagez الخوت، غير partagez الله يرحم لكم الوالدين. partagez. واخا طلع تسب دابا غتاكد لي هادشي، ها ديرها في بالك. اللي غيطلع وغيسب غياكد لي انه جدودو من هادو. سلام خويا. نقول لك حاجة واحدة انايا، انا ما نسبك ما تسبني ما قول. déjà هذا ماهوش قران وحده. شنو هو هذا؟ ها؟ شنو هو؟ هذه اللغة عربية. OK، اللغة العربية قال وقال سي بوكعاله يخرى ويتش. هذه لغة عربية تاع بكري، خلينا منها. اشرحها لي، اشرحها لي كيفاش اللغة العربية تاع بكري؟ ما تفهمهاش parce que دوك نفهمك حاجة. déjà لا كيفاش انت عارف اللغة العربية تاع بكري وتقول لي ما تفهمهاش؟ ما تهضرش، انا قاعد نهضر، انا كيخلص الهضرة هضر انت. قال وقال سي بوكعاله يخرى ويتش في قريب العش، كيفاش هذه لغة عربية بكري؟ انا قاعد نهضر، كي نهضر انا اسكت نتايا. OK نسكت انا. صح. يلا نزل. قال لك ماشي قران وقال لك هذه لغة عربية، يلا قال لك ديال بكري. او قال وقال سي بوكعاله يخرى ويتش في قريب العش، قال لك اللغة العربية تاع بكري. يا سبحان الله الشريف، سبحان الله. تفضل سي احمد، شرحوا لي خوتي هادشي، انا شرحوا لي. ممكن يكون غلط، يقدر يكون ماشي قران. الا كان ماشي قران شنو هو هذا؟ راه مثل الوليدات. تفضل اخويا تفضل. واخي لاباس. السلام عليكم، اهلا وسهلا. وعليكم السلام. شوف نجم نتحدث معك في هذا الموضوع هذا. تفضل. بطريقة محترمه وطريقه، يعني بما انك انت تريد ان تناقش مسالة اصلا انت ما راكش فاهمها. بغيت نفهم. لا يعني هذا الاستهتار بعقول الناس. شنو هو الشيء؟ شنو هو لان هذا يظهر انه ماشي قران، لان لو كان تعرف التاريخ. OK هذا ماشي قران، جمعية علماء، هذا ماشي قران، نفس الروبورتاج. هذا شنو تيديروا هنا؟ من فضلك من فضلك شنو تيديروا هنا؟ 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 ما تفرضش عليا، جاوبني اخويا جاوبني. لا ماشي نفرض عليك، بما انك هذا تخصنا تاريخنا، هذا تخصنا تاريخنا. OK هذا ماشي قران. دقيقة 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 اخي الكريم، دقيقة اشرح لي اخي الكريم، اشرح لي صبر. يا اخي الكريم، يا اخي الكريم اتق الله، هذا ليس بالقران. هذا انت تريد تشويه، تعطي صوره على الاخوان. انا متفق مع السيد، انا متفق مع هذا السيد، انا متفق معاه، هذا ماشي قران. اخوان غير صبر، نعطيك الحق، نعطيك الحق، خليني نكمل. اذا كان ما تفرضش عليا راسك اصاحبي، اسمعني. اذا كان اصلا تريد يعني تناقش نقاش محترم، اسمعني تا نقاش محترم وجيتي تهضر غير انت. هذا الا ما كانش قران شنو هو؟ هذا إلا ماشي قرآن شنو هو؟ كي قال وقال سي بوكعاله يخرى ويتش في قريب العش، إلا ماشي قرآن شنو هو؟ سمعوا الإخوان. قال وقال وزي بوكعاله يخرى ويتش في قريب العش، قال وقال وزي بوكعاله يخرى ويتش في قريب العش. OK أنا نسلم معاه، أنا نمشي معاه بعيد، هذا ماشي قرآن شنو هو؟ زيد تفضل أنا نطلعك، أنا غنسكت. فينك أخويا؟ فينك أحمد؟ سمحوا لنا الاخوان المغاربة الله يحفظكم. OK ياسمين، فينك احمد؟ بغيتك انت احمد، احمد اللي غنطلعوا ياسمين من بعدك. فينك احمد؟ هذا ماشي قران، متفقين. donc شنو هو هذا الشيء؟ اللي غيطلع وغيسبني غنوري جدو. امين زيد، انت عارفك غتسب باش نوريك جدك وجدك. يلا وريني. شرحوا لي ما هذا، الا هذا ماشي قران شرحوا لي شنو هو. وياك تسب وياك. السلام عليكم. وعليكم السلام. شنو هو هادشي سي امين؟ نسب هذه اغنية الراي قديما، هكا بدا الراي. شنو هي بكري هذه؟ في الجزائر هكا ديما الراي اغنية الراي بكري. هذه الراي. الراي وهي. وهادو شنو تيديروا هنا؟ تطور. هادو شنو تيديروا هنا؟ ولا يغني مامي وخالد. هادو شنو تيديروا؟ الراي، يغنيو الراي. donc تيغنيو الراي باللوحه. هذا قران. تيغنيو الراي باللوحه. وفي مزكته هذا قران. قال وقال. اسمع، بكري كانت الامية في وقت. نزل لي بالاميه بالمكلخ، تيقراو الراي باللوحه. الناس قدام فاش كانوا تيقراو القران كانوا تيقراوه باللوحه. هاي اللوحة معروفة، اللوح تيقراو به القران، تيحفظوا به القران. وسمعوا مطنق قال لك تيقراو الراي. دابا هذا راي، دابا هذا راي. وذئبك على يخوتش كرنش قال وقال وذئبك على يخوتش كرنش قال وقال وذئبك على يخوتش. والله سيدي غنبقاو معكم شي واحد يجي يشرح لنا قال وقال سيبك على يخرويتش في قريب العش. والله ما انا طالقكم. احترمك الاخت ياسمينه، احترمك مع كامل الاحترام ديالي. وراه اللي غادي يسب غنوري جدو جده شنو كانوا تيديروا في. السلام عليكم. سلام اختي. خويا هذه كاع ما كاش منها. الحاجة الاولى c'est sûr يكون هذاك تاع الذكاء الاصطناعي. اسمح لي خليني نهضر. ولا كاع ما قريناش قران، ولا كاع ما قريناش قران، ولا كاع قرينا هذا الكلام ما وصلناش نقولوا تبون رضي الله عنهم، نتوما تقولوا ميميسيس رضي الله عنه وتقود سنغولي. OK شكرا. donc هذه غادي نوريوها ماماها. ها هي الاخوان سمحوا لي ضروري هذه غتشوف ماماها. هادو راه في برتوشه القصير ايام الجهاد. حزق حزق حزق. راه لا صواب، لا اخلاق، لا اداب. الكلمات غير اللي جاو يقولوا هذه جداها. ما عندي ما ندير، سمحوا لي الخوت. ما نرجعوا شوفوا كيف كانوا يصليوا. شوفوا صلاتهم. ها جدة، ها جدة. ما تنبغيش نحكر وحق الله العظيم ما تنبغي نحكر، ولكن اودي راه نوريكم شي عجاب. عطي طحت في واحد الارشيف الخوت، واحد الارشيف طحت فيه. قال لك هذا تقراو الراي. الاخوان سمعوا هذه الكلمة اللي قلت لكم انا تيقولها، سمعوه مزيان وتبعوا معاه. قال وقال سيبك على يخرويتش في قريب العش. سمعوا مزيان، سمعوا وبارطاجيو. قال وقال وذئبك على يخرويتش في قريب العش. قال وقال وذئبك على يخرويتش في قريب العش. قال وقال وذئبك على يخرويتش. يلا تيطلع شي جزائري، واحد قال لك هذا ماشي قران، واحد قال لك هذا راه الراي، هذا الراي الجزائري. المهم غيحمقوني المسيح الدجال وما قالهاش. اخوان الله يرحمكم، شوف شي واحد يطلع بالعقل بلا ما نبقاو نوريكم جدودكم. راه باقي عندي شي فضيح هنا، راه ما تنبغيش نوريكم، راه تنحشم من المغاربة. والله اخوتي تنحشم من المغاربة بالله. اللي غيطلع يهضر بالعقل. شرحوا لينا هادشي شنو هو. الا كان هذا ماشي قران شنو هو؟